الشعب، زيفت الواجب الانتخابي، شوط تعديل الدستور، وتزامن هذا الحدث السياسي مع الحدث التاريخي اللي هو اليوم عيد كل الجزائريين والجزائريات. اليوم نحتفل يعني بالذكرى 66 لاندلاع الثورة المجيده. ان شاء الله من خلال هذا اليوم تكون هبه كبيره. نشوف المواطنين في المركز يأديوا في الواجب الانتخابي تاعهم بكل ارتياحيه. والشيء اللي لاحظت ان هناك احترام جيد فيما يتعلق بالبروتوكول الصحي، هناك الجال، هناك ثاني الكمامات، والتباعد هو يعني مشروط على الناخبين. ان شاء الله يكون الخير، اليوم يكون يوم مليح، يوم بناء الجزائر الجديدة ان شاء الله، والتوفيق.